السلام عليكم، مرحبا بكم معايا مرة أخرى فيديو جديد ووصفة جديدة. معكم إلهام طبخ أمي. أنا وصفة اليوم هما واحد الحريشات اللي غيكونوا جد بساطين وغنسموهم بواحد شوية النافع فقط. أنا هنايا غادا نحتاج 3 ديال الكيسان ديال السميده اللي عملتهم في هذا الإناء. غنضيف عليهم 2 معالق ديال السكر، غنضيفوا 4 معالق صغيرة ديال النافع مطحون، غنضيفوا نص معلقة ديال الملح، كذلك عندنا 2 ملعقات كبار من الياغورت. من بعد غنضيفوا واحد المعلقه صغيره ديال الفانيليا، كذلك غنضيفوا واحد الساشي ديال الخميره الكيماويه. غنخلط هاد المواد كامله مع السميده وغنضيف ليها نصف كاس ديال الزيت. هنا الزيت انا عملت زيت البيضه يعني زيت المائده، وانتم ممكن تعملوا اللي بغيتو. من بعد غنضيفوا نصف كاس ديال الحليب ايضا، وغادا نجمعوا الخليط ديالنا بالماء الكافي. يعني هنا الماء ما غنقدرش نعطيكم المقدار حتى يعني تجمعوا بالمقدار اللي غادي يكفيكم. هاد الحريشات هادو راه العجين ديالهم خصها تجي شويه سائله، يعني ما غتجيش عاقده بزاف. ماشي بحال اللي كنعدلوا الحرشات الاخرين، يعني تنجمعوها به بشويه الماء وكنخليوها تشرب. من بعد انا خديت مقله كبيره اللي غادا ندهنها بالزيت، وكذلك غنرش عليها السميده حتى تغطى مزيان. ومن بعد غناخذ واحد الاطار اللي القطر ديالو 10 ديال السنتيم. هذا بحال الا كان عندكم، ما كانش عندكم تحاولوا يعني تستعملوا شي حاجه اللي هي مدوره عندكم. وغادا نبقى نحط الاطار وغنعمل هذاك العجينه فقط. غناخذ القياس ديال 2 ملعقات كبار، غنضغط عليهم مزيان حتى نقادها على حسب الاطار، وغنرشها بشويه السميده. هنايا انا غادا نتقبهم بشويه بواحد العود من الخشب باش ما تنفخ ليناش بزاف، لانهم هما فيهم الخمارات. بالنسبه لهاد الكميه اللي عملت انا هنا كتعطيكم تقريبا واحد 7 ديال الحريشات صغارين. هما كيف ما قلت لكم راه كيوجدوا يعني بسرعه وما كيحتاجوش واحد التكلفه كبيره، ودغيا دغيا تقدروا توجدوا من العشيه او حتى نوضوا في الصباح توجدوهم من الفطور هيدا. داك 4 معالق صغيره اللي عملت ديال النافع انا هنا عندي مطحون، لا بغيتو تعملوه نتوما حب كتعملوه، غيعطيوهم واحد النسمه مزيونه بزاف. ولا كان عندكم حتى الزنجلان ممكن تضيفوه طاهر حتى داك غير النافع فقط راه كيعطيهم واحد يعني واحد المذاق مزيون في هاد الحريشات هادو. نعملهم بطريقه بسيطه وسريعين، دغيا دغيا كيوجدوا، ما تياخذوش واحد الوقت كبير منا. هادو هما الحريشات ديالنا من بعد ما وجدوا، اللي انا كنتمنى انهم يعجبوكم، كيجيو رطبين بزاف. ما تنسوش تشتركوا في القناه ديالي طبعا بتفعيل الجرس والضغط على زر الاشتراك باش يوصلكم وصفات جديده. كذلك الا عجبتكم الوصفه كنتمنى انكم تدعموني باللايك والبارطاج مع الاصدقاء ديالكم. شكرا على المشاهده، ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده. مع السلامه.